السلام عليكم، مرحبا بكم خوتنا. اسمعوا واش قال عبد الله دي زاد في تدخله قبيل في live على الفيديو اللي شافه من عند مشاكرة. هو يشرح لكم واش شاف، هذا هو شاف. اسمعوا مليح. قبل ذلك like يوصل كل جديد، partagez ال maximum يا جماعة. اسمع. كاين، شوفوا، اولا بدات بصوت يقول عارف مشاكره، يقول باللي اتصل بيا صحافي. سمعوني مليح، صحافي هو اللي باع له المعلومة. سمعوني مليح، كاين l'audio، كاين غير الصوت. الصوت واش فيه؟ واش فيه؟ فيه الا تخلصني نعطيك المعلومة complète ونعطيك الصورة ونعطيك الصوت باللي كاينه رشوة. يجي واحد من العائلة تاع التحكيم تاع الحاكم، سمعوني مليح، يقول له كاين فيها واحد من العائلة تاع الحاكم، من اقرباء تاع الحاكم، يجي يشد الدراهم l'enveloppe، يشد l'enveloppe. ما شفتش الدراهم، الدراهم ما يبانوش باش نتفاهموا، يبان enveloppe، يقول له كاين enveloppe يتمد من اليد لليد هكذا. هذا l'audio، وهذا صحافي من قناة معروفة هنايا، باش ما نسميش جماعة، باش نبقى انا ماشي نخاف دي المعلومة، est-ce que كاينه منها، est-ce que ماشي مفبركه، انا نخاف على روحي parce que هنا راك تشهد بالرشوة. هنا راهي نهضروا على الرشوة. يقول له في الصوت، غير الصوت قبل ما نروحوا l'image، قبل ما يعطي له، يقول له عندي هذا، يقول العارف مشاكره، هذا الصحافي يقول العارف مشاكره، يقول له تخلصني نعطيك صوت وصوره تاع رشوة وتاع واحد من العائلة تاع هذا الحاكم مبعوث من عند رئيس الفيدرالية اللي لعبنا ضدها. يجي واحد مقرب يمد لك، واحد من معارفه يمد لك، يمد له هذا الصوت. سمعوني مليح ها، ومن بعد نتحكم. هذا الاول. ثاني الامر، كي قال له نخلصك عارف مشاكره، قال له نخلصك، تفاهموا، عطالو دراهم، عطالو la vidéo. واش كاين؟ كاينين فيديو، سمعوني مليح، كاينين فيديو. زيد اسمع هذه، ياكد باللي الفيديو تاع رشوة تاع صح، ان شاء الله يكون صح. رئيس الفيدرالية اللي لعبنا ضدها، يجي واحد مقرب يمد لك، واحد من معارفه يمد لك، يمد له هذا الصوت. سمعوني مليح ها، ومن بعد نتحكم. هذا الاول. ثاني الامر، كي قال له نخلصك عارف مشاكره، قال له نخلصك، تفاهموا، عطالو دراهم، عطالو la vidéo. واش كاين؟ كاينين فيديو، سمعوني مليح، كاينين فيديو. يجي واحد في فيديو في اوتيل هنا في باريس، الفندق هنا في باريس، وهذا اللي من العائلة تاع الحاكم، اللي من العائلة تاع الحاكم اللي حكم لنا المقابلة ضد الكاميرون، مقيم في فرنسا، مقيم هنا في فرنسا، من العائلة تاع الحاكم. يجي للفندق، تشوفوا في الفيديو، تشوفوا يسموه، عنده مسميه في الفيديو، اللي صوروا، اللي خطف الفيديو يسميه، الصحافي اللي صور يسميه، يقول لك هذا فلان بن فلان من العائلة تاع الحاكم، او جا يدي l'enveloppe. تشوفوا كيفاش يشوف الدراهم هكذا، يركب على الدراهم. في الفيديو ما تشوفش الدراهم. نعاود واش شفت انا، نعاود واش، parce que تعاودوا تشوفوها، parce que عارف مشاكره قال لك نبيبليها، يدير هكذا. حنا في الفيديو ما تشوفش الدراهم، تشوف غير l'enveloppe. وانتوما هي المعلومة، هي المعلومة صوت وصوره، كاين صوت وكاين صوت وصوره صح. يعطيها له صحافي فرنسي، voilà، من هذا البلاد، منا، في قناة معروفة، هو اللي باع المعلومة، lui qui l'a vendu l'information. هذه المعلومة اذا ثبتت، سمعوني مليح، اذا ثبتت وشفت عيني، تدي المقابلة يا اخي. هذه المعلومة شوفوا بان نوضحوا الصورة. هذا تبعته مع الاول تقريبا كان موش مأمن هذه الحكاية، ولدوك مازال قال لك راني راس برك supporter برك كذا في الفيديو تاعو essentiel، ولكن كي شاف الفيديو هذا يدار لي بدا يقنع شوية. لو تثبت صح يا جماعه، انا نظن باللي الجزائر في المونديال بربي ان شاء الله. هذا هو، نتمنى ذلك. حنا نتمناو، ماناش قاعدين نبيعوا في الاوهام للجمهور، ولكن حنا كجمهور نستناو في ال résultat في ال 21 ان شاء الله. هذا مكان، like باه يوصلكم دائما جديد في القناة هذه يا جماعه، partagez ال maximum. 1 2 3، viva l'Algérie، vive la JSK toujours، ومع فيديوهات جديده. سلام خوتي.